بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى صحابته وآل بيته الطاهرين، وبعد. منزلة الصبر من الإيمان. أيها المستمع الكريم، اعلم أن الصبر في اللغة يناقض الجزع، ويقصد به حبس النفس وكفها عن الجزع والسخط. أما شرعا فهو الامتناع عما حرمه الله، وأداء ما أوجبه من الفرائض، وعدم الجزع أو الشكوى مما قدره الله سبحانه. وليعلم المسلم أن الحكمة الإلهية من الابتلاءات التي يمر بها في حياته تتجلى في أمور عديدة، حيث يميز بها المولى سبحانه وتعالى صدق إيمان العباد، فيظهر الصادق من الكاذب. وفي هذا يقول سبحانه: ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. والابتلاءات والمحن تربية للنفوس المؤمنة. يقول الله تعالى: وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. ولا شك أن صبر المؤمن عند الابتلاء والمحن سبب لرفع درجاته ومقامه في الآخرة عند لقاء الله تعالى. واليأس يترك آثارا سلبية كثيرة على صاحبه، منها أن صفتي الجزع والقنوط لا تعدان من صفات أهل الإيمان، فالمؤمن دائما شاكر لربه راض بقضائه، فرحمة الله وسعت كل شيء. قال تعالى: ورحمتي وسعت كل شيء. ويقول جل وعلا: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. أيها المستمع الكريم، واعلم أن للصبر أنواع. أما النوع الأول فيكون بالصبر على طاعة الله، والنوع الثاني الصبر على ترك المعصية، والنوع الثالث الصبر على امتحان الله تعالى وابتلائه له. فأما الصبر على الطاعة فيكون فيما كلف الله عباده بالعديد من الطاعات، ومعلوم أن التكليف لا يخلو من المشقة التزاما بأوامر الله تعالى. وفي هذا يقول تعالى في كتابه العزيز: فاعبده واصطبر لعبادته. وأما الصبر على المعاصي فيكون فيما نهى الله عباده عنه من الأمور، وعد فعلها من المعاصي، والصبر عنها إنما يكون بحبس النفس عن ارتكابها ابتغاء مرضات الله تعالى. وأما النوع الثالث من أنواع الصبر فهو الصبر على الابتلاءات بأن يمنع الإنسان نفسه من الجزع عند وقوع المقدور، إذ قد يبتلي الله الإنسان بالمرض مثلا، وخصوصا في هذا الزمان حيث ينتشر فيروس كورونا في شتى بقاع العالم. فيا من ابتلاك الله بالمرض أو بفقد حبيب أو قريب، فلتصبر ولتحتسب ابتغاء مرضات الله تعالى. فالصبر على فقد الأحبة يترتب عليه الأجر والثواب من الله سبحانه، والجزاء الجنة. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن رب العزة سبحانه: يقول الله تعالى: ما لعبدي المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. ووعد الله تعالى بالجنة لمن مات في المرض الذي صبر عليه، وبالمغفرة وتكفير السيئات إن نجاه الله منه. يقول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم: إذا مرض العبد بعث الله إليه ملكين، فقال: انظروا ما يقول لعواده، فإن هو إذ جاءوه حمد الله وأثنى عليه رفع ذلك إلى الله وهو أعلم، فيقول لعبدي علي إن توفيته أن أدخله الجنة، وإن أنا شفيته أن أبدله لحما خيرا من لحمه ودما خيرا من دمه، وأن أكفر عنه سيئاته.
وهناك مرتبة أعلى من الصبر، وهي الرضا بما قسمه الله وقدره. وعند الرضا بالقضاء لا يجد العبد في نفسه ألما أو ضيقا مما حدث له. وأعلى من الصبر والرضا الشكر، وذلك بأن يشكر المؤمن ربه على البلاء الذي أصابه، باعتبار أن فيه نعمة حتى وإن خفيت عليه. والحمد لله رب العالمين.